انت كمواطن هرائشي، شنو الرسالة اللي يمكن لك توجه للسي عبد الاله حسيسن بمناسبة حصول رئاسة مجلس البلدي في مدينة العرائش؟ اول حاجة محاربة الجريمة داخل هذه المدينة وتشديد الامن. ثاني حاجة محاربة ديور الصفيح والهشاشه. ثالث حاجة اخلاق مناصب فرص الشغل للشباب، منطقة صناعية، سوق الجملة، محطة طرقيه، النظافة، الاناره العمومية، محاربة الفساد الاداري، محاربة تسول داخل هذه المدينة، وفي اختصاصات اخرين. بالنسبة للبحاره بغينا شي حاجة جديدة ان شاء الله تكون داخل الميناء، فرص ديال الشغل، خلق مناصب فرص ديال الشغل لولاد الشعب المغاربة كاع كاملين. ما حنا العرايش ماشي هي العرايش، حنا كمغاربه كنتكلموا كمغاربه. والسيد الرئيس ديال مدينة العرائش حسيسن حنا اخترناه باش يكون واحد الراجل في المستوى، وكنطلبوا الله سبحانه وتعالى خصنا نتعاونوا معاه باش يقدر هو يحصل على داك الشيء اللي رسم في البال ديالو ودخل عليه. الا ما تعاوناش معاه حنا كمواطنين وراه ما يقدر يدير والو بلا بينا، حيت حنا درناه، حنا خصنا نتعاونوا معاه ونطلبوا الله الخير للجميع. وبالنسبة لعبد الاله حسيسن راه واحد الرجل حنا اخترناه، رجل مناسب لهذه المدينة، وهو الانسان اللي يقدر يمشي السفينة ديال هذه المدينة ويقدر يبدل ديك الشيء اللي خلاه يكمل عليه. حنا بغينا حسيسن وما كنتمناو له التوفيق ان شاء الله.